Donc بالنسبة les graphiques، تبع معايا هنا باش نحاول نشرح اللي ما كانش ديك الحصه، حيت ما كانش شي اربعة ولا شنو كنت. Donc مبيانات، مثلا عندي هنا les villes، ياك؟ Les villes، وهنا عندي مثلا نقولوا مثلا température، صافي، الحرارة في واحد الشهر. مثلا عندنا كازا مثلا فيها مثلا 30 درجه، عندنا اكادير مثلا فيها 40، تارودانت 45، مثلا نديرو مثلا 45، بحال هاد الشكل. دابا عندنا هاد الجدول هذا فيه des informations، وهاد المعلومات هادو بغيت انا نبدا نقارن شكون اللي فيها درجه حرارة اكثر، واش كازا، واش اكادير، واش هادي. Donc الجدول شنو هو الدور ديالو؟ هو يخزني غير المعلومات، ولكن باش نقراهم ونبدا نقارن كيكون صعيب. شنو هو الدور تاع المبيانات ولا تاع les graphiques؟ هو انه كيبسط ليا القراءة ديال المعطيات اللي عندي في الجدول. يعني بلاصة ما نبدا نقرا انايا ونقارن، une fois نشوف الجدول كيقول شنو هي اكبر وحده فيهم، كيبان لي المدينه. شنو غندير؟ غنسيليكسيوني هذا بحال هكا، وغنجي insertion، وغنجي لهاد graphique recommandé، كليكي عليها. هنا غيعطيني بزاف تاع les types تاع les graphiques، ياك؟ Sinon انا كنختار، كنجي لهاد tous les graphiques، كيعطيني plusieurs graphiques. كاين histogramme، هما الاعمده، نختار الشكل اللي بغيت بحال هكا، بغيت يطلع ليا ها هي تارودانت كذا، ما كاينش، نختار هذا حتى هو. بغيت courbe بحال هذا الشكل هذا كيعطي، donc هذا كيتسمى داك المنحنى كيسميو. كاين ال secteur، هو هذا كيكون على شكل دائرة حتى هو بحال هذا الشكل، يقدر يكون فيه pourcentage. كاين بار، هذا حتى هو شكل واحد اخر، هذا الشكل كيكون بشكل افقي. كاين aire، هذا الشكل هذا ثاني واحد اخر. Donc هادو ما كيتستعملوش كاملين الاغلبيه، كاين شي وحدين كيستعملوا في اطارات ديالهم بوحدهم، ماشي ضروري نستعمل كلشي. Donc الاغلبية كنستعملو دابا هو histogramme وهاد courbe، هادو اللي كنستعملو. مثلا نختار شي واحد في هادو، وكنختار histogramme مثلا هذا، وكندير OK. كتشوفوا واش عندنا، عطاني la température، ها هما الدرجات. Donc كيعطيني la température هنايا، وهنا كيعطيني automatiquement كيعطيني les villes، مثلا اكادير شحال فيها. بغيت d'autres informations، يعطيني معلومات اخرى، كنكليكي عليه، كنشوف les choix هنايا، راه كيعطيني بزاف تاع les choix. غنختار مثلا هادي ولا هادي. كاين اللي كيزيد لي des informations اخرين على هادشي، مثلا بحال هادي كيعطيني كيكتبهم ليا. كنختار مثلا هذا، ها هو كتب لي 30، كتب لي 40، 45، 49. واضح ياك؟ يلا حاولوا ديروا هاد l'exemple هذا باش ديروا فيه واحدة اخرى جديده، كتبوا فيها les villes والسميات ديالهم.